اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا راح نلعب ضد اقوى بوتين في Rocket League. تخيل ان bot يلعب ضدك ويكون لي مرة لدرجة انه يوصل ل Grand Champion او Grand Champion 2 شيء زي كذا. انا توني Champion 2، الفرق. راح نحاول نلعب 3 game. ترى عدد الساعات عنده في Rocket League فوق 250 ألف ساعة. وش ذا؟ وش العرق؟ عدد ساعات عندي أنا 1443 ساعة، هذا 250 ألف ساعة، يعني ضعفي حوالي 200 ألف مرة أو فوق 200 ألف مرة. يلا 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 ضد ال bot. والله بنلعب الذنك يا رب. بسم الله. هو طبيعي انه بيكون okay. والله ال kick off حقه توقعت انه بيكون اسرع، بس لا والله ما يضيع، يقطع شكله. والله يعطف لك قوي على فوق، شوف كيف. وي والله رفعها مرة فوق يا عمي. ايش ذا؟ wow والله save، نبك save. يا ساتر والله يمس، ما عنده الا قوة تمزيع ذا. حتى الصدم ما قدرت تصدم. لا يلعب باص كرينيك. يا عيال نحاول نطلع بدون عشر. okay راح بعيد، انا ما ادري ايش وضعه كيف. okay خذ ال boost. والله منجر، طقت الكرة الثانية ذي منجر فيها. لا يقطع شكلك وال dribble اللي فيه، ايش فيه؟ دقيقة 3 اهداف. يلا والله الله يعين. ولا كورة لي، ولا كورة لي. لا مو بهدف، مو بهدف. حس بيطلع المقطع ضحك، ما في اي اهداف. والله العظيم انه قوي مرة، ما توقعت زي كذا يا اخي. بيسوي flick، بيسوي flick. لا ليتي بسوي flip على ورا، والله لو سوي flip يمكن اجيب، بس شكل النتيجة 10 يا شباب. حاول نهدي شوي. الله حتى وانت تحاول تهدي ما فيه. بياخذ الكورة بيسوي dribble. okay والله شات على طول، الحمد لله. هدف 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 ان شاء الله، هدف هدف. يضيع وانا ضيعت وكلنا ضيعنا، بس هدف شرف ضد ال bot ابو 250 الف ساعة. القم القم بعد 5 اهداف. تعرف اللي يخلط بعد 20 هدف؟ هذا انا. والله ما توقعت يتفيك. ايش في عرق؟ ايش في؟ اعطني مجال اتنفس. والله والله العظيم. والله مسخرني يا شباب جد. هذه هدف. نحاول نصمل ما يجيب 10، نحاول. okay والله حتى ما ما اقدر اسوي شيء. بلف شكله. لا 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 والله حسبته عارضه. يا الله مسخرنا يا جماعة، مسخرنا. شوف ال kick off حقه كيف طق الكورة من بعيد، ما ادري شلون. يا عمي كل 50-50 له. okay اول fake يتفيك بس شوف كيف. هذا العاشر، العاشر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. سوى عليه ceiling. لا الجنب الجنب. wow ceiling ثاني. ما يضر ما يضر ما يضر. القم يا bot، القم. اهم شيء ال ceiling. ما ضبط الاول نضبط الثاني. القم يا bot يا ابو 250 الف ساعة. اول kick off اضبط شوي. شوفوا كيف الفليكات حقته والله مو طبيعية. اها يصدم. انا اوريك تعال. لا مو بهدف شكلها، والله شكلها مو بهدف. قطع شكلك هو ال control يا شيخ. انا حاولت اني احقد عليه يا عمي. ايش فيه؟ ايش فيه؟ ايش فيه؟ ايش فيه العرق؟ ايش فيه؟ ما يخلي مجال. اي يا ساتر. خلاص يقطع ام ال ball chase الف ذا. للحين عندي، للحين. مريض انت، مريض والله. اني اعطيته مجال اللي يجيب العاشر ولكن ما اقدر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ولا هي ال flick يا عمي. خلاص كل 50 له، كل 50 له يا عيال. ايش فيه؟ مسخرنا يا جماعة، مسخرنا. هدف. طيب شكل الحالة يا شيخ. يخسى جيب من هنا عاد. عمي طير طير. بعد 11 هدف. معايا الجرة يوسف. لا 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 لا، مشكلة مشكلة والله. انزل لي. والله كنت ناوي اغير ترى الاوكتين، بس يلا ما عليه ما عليه. هو كل الكرات يدفها يمين. شوف شوف الفلكات حقته، شوف كيف. امشي. okay خلينا نشوف ايش يسوي الحين. يا عمي ما حد يقراها ذي. لا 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 لا، شو وين بيروح ذا؟ لا ما تفيك، لا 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 ما تفيك، لا تكفى لا. بس كل الكور يطقها. والله العظيم اني ابغى افجره. يقطع شكله وال flick عيون. حرام حرام حرام. انا قاعد اقول قاعد الف الكور كلها يمين، بس انه ما الف يمين انا. اخيرا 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 50-50، اخيرا ضبط معي، اخيرا يقطع شكله. الله. عرفنا السر يا شباب، عرفنا السر. ما اطلوا ما اطلوا ما اطلوا كذا، اعطك انك تروح هنا كانك مرة مرتين ثلاثة وبينجر ما عليك. يا ساتر، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. شوف اخيرا ضيع بالغلط، اخيرا ضيع بالغلط. امشي، ما في تصدق، ما في والله العظيم. What save، ما اقدر اكتب what save القهر. okay ما اخذت boost. هذا ال game ما انه وصل 10 فلازم نعيد خلاص. انا قلت وصل 9، اذا وصلت 9 فاني انا مسوي انجاز. هاي تدري اني قصيت هذا ال game، بس انه عاد شو نسوي يعني، جلدنا. يلا يلا يلا، الحين عرفنا ان كل الكور او كل الكفات يدفها هنا، بس عادي نلقم هدف من اول شيء، عادي عادي. نصيحتي وش صار عليها قبل شوي؟ يا الله عندي lag شباب، ping 0. Okay control. شوف كيف مع boost كثير يا عيال، والله مع boost كيف ذا كذا. Okay تحرك يا عمي، انت ما تفجر. Okay ايش في ايش في ايش في ايش في؟ عبدو عبدو هنا، ليش ما طقيت كورة انا ليه؟ والله هدف ما مستحيل، هدف مستحيل. يصد كل شيء حرفيا، يصد كل شيء. فحطة هذه وش اسم الفحطة؟ عكس الاتجاه، عكس الاتجاه يا عيال، عكس الاتجاه. ولا في شكله، ولا في شكله. شيشة طقطق عليك يا bot. لا لا امزح. والله بطل الحمد لله. تخيلوا ما جاء الهدف. طعم الصملة والله، كل 50 له ذا. تعال تعال ابغاك في سالفة. والقم. لا والله مو بلاقم شكله. طيب القم هذه. يقطع شكله. عادي خله في الزاوية اخر وقت شوي. انا سمعته كأنه طار، ايش صار قبل شوي؟ ولا في شكله. لا يا ما تصدم ما تصدم يا وسخ. اوكتين طبعا فايز علينا قبل، ليش؟ لان ما لعبنا بلوكتين يعني، نجلد بلوكتين ما عليكم. Okay هل بيطقها؟ والله ما يترك المرمى ذا، والله ما يترك يا ساتر. Okay ايش قاعد اسوي؟ ما ادري ما ادري ما ادري، قاعد اعطيه الكورة. ايوه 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 ايوه. لو لو يا الامام لو هجت. ابغى اصدمه، خلي الكورة عادي، ابغى اصدمه قاهرني. ناخر شوي. ايوه ضبطت التاخير والله، ضبطت التاخير والله ضبطت. ما ادري هو قاعد يقراني ولا ما يقراني، قاعد يشوف لعبي، ما ادري ما ادري. حاول نتاخر، لا تتاخروا يا شباب. العيد العيد العيد. هدف والله يقول لك تخسر. اذا سوى شيء غلط يسوي مرة في ال game كله، شوفوا كيف. لا اله الا الله يا فلكات. حتى ال fake مو براضي يصير زي اللي قبل. يقطع شكله. لا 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 مستحيل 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 اللي قاعد يصير، مستحيل مستحيل. بعدين نضيع وقت عشان نحتري الوقت يخلص، بعدين كذا نضيع وقت احنا مهزومين. نظام فيفا. الحمد لله الحمد لله. والله ضبطت الحركة يا شباب. اول flick. 19 واحد، الحمد لله. اذا عجبكم المقطع وفكرة المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. طبعا ماخذ الفكرة من سام وابو كاب مع انهم سووها وروقان نسيت. يعطيكم العافية، وانا اراكم على خير، في امان الله، سلام.